السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي عالم سليمة. اليوم ان شاء الله راح نديرو les retouches، retouches تاع هاد السروال المقطع. بزاف منكم كي يتقطع هكا السروال يترمى، بصح انا جاني هذا السروال مقطع بزاف، بصح راح نصلحو ونردو جديد. يعني باين بلي سروال خدمة ولا ما على باليش. المهم ان شاء الله راح نصلحه وراح يولي جديد ويزيد يلبسو عام ولا عامين. المهم يا البنات، اول حاجة راح نديرو، راح قلبت السروال كيما راكم تشوفوا، ونقطع كامل هذا الخيوطه، هذه الخيوطه اللي تسنسلو هكا، نقطعهم بالمقص. يعني تبعوا معايا، طريقه سهلة بزاف، اي وحده عندها ماكينة راح ديرها. بعد ان شاء الله راح ندير لكم هذه يعني طريقه تصليح هذا السروال باليد بدون ماكينه، اللي ما عندهاش ماكينة. نقطع bien. راكم تشوفوا معايا البنات، سمحوا لي على اهتزاز، كي تشوفوا هكا l'image راهي تهز puisque تكسر لي ال support، وهذا راه كي نحطوه على الماكينة يتهز، الله غالب. ان شاء الله نشري. شفتوا معايا؟ المهم راح نخيطو على هاد الطريقة نتوما تشوفوا. voilà، نخيطو كامل. البنات قبل ما نكملوا الفيديو، اشتركوا في قناتي اللي مازال ما اشتركتش، وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، وديروا لي j'aime، ما تخسروا والو، باه يلحق الاكبر عدد من المشاهدين. voilà، هنا بعد ما خيطو شوفوا كيفاه ولا. toujours نكمل الخيوطه هادو اللي تنحاو. هكا بعد نجي لهنا نجيب هادي، كيف يسموها، مهم ال chute تاع الجيل، من الاحسن يكون من نفس اللون او اي لون، المهم نديرو من الداخل ما يبانش برا. نيس قبيلي تنقرص تفاوت. ونجيبو هادي الشارط تاع الفيزلين اللي يلصق، يعني هذه اللي ما عندهاش تقدر تستبدل ب les épingles، بصح هاد التقنية تجيك بزاف سهلة، très à l'aise. ديروا كيما هاك، نسقدو bien ونحطو فيها هذه ال chute. voilà، ونجيبو المكوات ونحدد باه يتلصق بكل سهولة. راح نقلبها لينات. voilà، هنا بعد ما تلصق قلبناه لبرا ونبداو نخيطوه. voilà على هذا الشكل. هنا عطيت ال portable لبنتي وراهي تصور فيا. هنا راح ندير point d'arrêt، نديرو point d'arrêt، نروحو ونولو كيما نديرو الزيكزاك. يدنا على هذيك، حنا نجبدو في ال tissu كيما راكم تشوفوا. نتمنى يكون الشرح واضح. voilà هكا حتى نكملو كامل الجهة اللي راهي ممزقه. voilà هكايا. كي بالك تبين très bien. Voilà. شوفوا هنا كيفاش خرج. ها فهم يا رديفه، هكا يخرج. درت له كامل هكا. شفتوه مع هذيك ال chute اللي في الداخل مستحيل يولي هذا الخط. بصح بشرط ديروا بنفس لون السروال. OK، هنا وكان ماشي الفلاش اللي درتو فيها ما يبانش. سير. بعد واش نديرو؟ نعاودو الخياطة surpiqué هكا. كذا. Voilà، الخيط كامل. على بالكم هذيك الخيطه اللي تجي في السراول. Voilà voilà. ناي حبسي. Voilà. Voilà كيفاه خرج. هاوليك النتيجة كيفاش جات. يعني ما شاء الله، يلبسوا بالصحة والهنا. هكا خير من نرميو، surtout يقدر الواحد يستخدمو les penteries وكامل.